كانت امي كل ما بتصير مثلا، كل ما بنسمع صوت طيارة بنطلع فورا برا البيت وبنهرب، وامي بشوفها الدمع بتكون راح تطلع بعينها. فانا كثير بنزعج على هالشيء. بنكون بامان وسلام على العشاء باركين، بنسمع صوت الضربة فورا كلياتنا بنقوم وبنطلع برا البيت مشان ما يوقع فوقنا. هدم كل المدارس وماتوا كثير من الأطفال وتيتموا وماتوا أبهاتهم وأمهاتهم وصاروا يتامى. هلا في عالم قاعدين بالخيام. ما انه يموتوا، مثل مثلا يكونوا قاعدين يجي صوت طيارة يكونوا نايمين يموتوا. القصف يعني. انت بتعرف مين لمين هاي الطيارة ومين عم بيضرب فيها؟ انه للنظام وبشار الاسد. لهيك انت اليوم طالعه مظاهرة؟ طلعنا اليوم مظاهرة انا ورفقاتي، وللصراحة تذكرت رفقاتي اللي ماتوا واشتهيت يكونوا انا معي بالمظاهرة. صار لها 12 سنة المظاهرة، ويعني كثير كثير اشتقنا لرفقاتنا اللي ماتوا، وبدنا يسقط بشار الاسد. كل هالشيء انا.